مسكتك. شو بتعمل هان؟ جيت على غبن وبدي اخذ اكل للبسس. يعني انا عندي القطط في البيت وبدي اجيب لهم اكل من عند غبن. يعني لقيت عنده كل انواع الاكل وكل انواع المعلبات، كل اشي كل اشي؟ كل اشي، جزيره اكل، وكمان عنده علاج للقطط، وكمان ايش واللي معك ليش هدول؟ اكل اكل أكل. هذا اللي لبستك يا علوش؟ اسكر معلبات. بشوف في اشياء هيك مرتبه. كله تعرف جميع الانواع، جميع المعلبات، يعني باللحم وبالدجاج وبالارانب، يعني ايش؟ ايه وجميع انواع الجزيره، وعندك كمان ايش؟ سلات للقطط والطشاش وعصافير وحمام، كل شيء كل شيء. بدي اشوف ادوات الزينه يا حبيبي. وين؟ شوف أوبا. اللي عنده كلاب اللي بحب قطاط، واللي الهواة تبعون الحيوانات الأليفة، اشي فاخر على الآخر. وغير هيك عنده زاوية للعلاج، يعني ايش؟ ما فيش كلام، طول وغبن في المكان، واحلى في عنده حبل. تعال شوف الحبل، غمض عينك. تعال، هي نسيت الاكل. شوف، يعني جميع انواع الكشافات، ايش الربط، التشخيص. هاتك الشخص، تعال على غبن ومفيش كلام، طول تمام في المكان. وكمان اذا انت في البيت وعندك قط ولا كلب صغير وبدك تشوف كمان الحلو، شوف اوبا. شوف يا سلام. جاي يعني الجثه بتقبر هان وبتنام هان وبتطلع من هان وبتسكر عليها وبتقول لها يلا باي. يعني البيوت واسعار خياليه على الاخر. تعال شوف الزينه. اوبا يا سلام، اساور وبكل والله ايه. بعدين عنده محفزات. يعني اذا القطه تبعتك بتسمع الكلام وشطوره، ما عليك الا تعطيها محفز بتاكله بتصير تحبك كثير. يا سلام. ويا عيني احلى القفاص الموجوده. غمض عينك. هدول البوكسات؟ بوكسات القطط فوق. وين هن؟ فوق شوف. اوبا. احلى السلات، احلى الاقفاص، لكل شيء في المكان. وشوف السلة هذا طلعت الثاني. شوف، تحط على كتفك والقطة تبعتك على كتفك وتقول لك يا سلام أنا طششني من المكان. وكمان شوف القفص الكبير. واو. عمو، هذا بيت لك يا علوش صغير ولا ايش؟ لمين؟ اوه، هذا يعني لبيكا؟ اوبا. طب سمعت بيقولوا في عنده بسس وإشي، وينهن؟ تحكي عن غبن. وين؟ الحيوانات الأليفة والأزياء والزينة الحشو. شوف صلاة النبي أحسن. اوه، اللهم صل على سيدنا محمد. تابعوا على الصفحة على الفيسبوك وراح تشوفوا كثير تسبيب قطط جديدة. بقول لك يوجد لدينا اليوم القطط كذا وكذا. راح تشوف كل المتابعات الجميلة على صفحة الفيسبوك. وعمو شوف ايش في كمان. شو هذا يا علوش؟ دعاسات القطط والهرم. يا سلام. اي اوبا، هي علوش مش للعب هذولا. والالعاب والطبق. يا سلام. اوبا. اللي بيحب يلعب مع القطط والهرم ما عليه الا يقول غبن، ما فيش كلام، طول. وابو محمد في المكان عندك غبن وبس، والباقي كله على راسي.